هاي عسلامة، مرحبا بكم في today's video متاع my book review. أما قبل ما نبدأ نحب نقول thank you so much للعباد اللي تفرجوا في الفيديو الأولاني وعطاوني الفيدباك متاعهم. That was very helpful. merci على الآخر. Okay, so today's book هو The Catcher in the Rye by J.D.Salinger. Yay! Very standard cover, I know, but it's okay. The plot is amazing. So باش نعطيكم فكرة قبل على الكونتكست متاع الكتاب والسيتنج متاعو. So الكتاب قلنا is by J.D.Salinger اللي هو كاتب أمريكي في لي 50-60 هو عاش كيكا يعني وفي الحرب عاش بيسور وخرج بالضبط في 51. So نجم نعتبروه الكتاب هذا as a post-war novel يعني تكتب بعد الحرب العالمية الثانية. ونجم زيدا نعتبروه as a coming of age novel يعني we mean by that اللي هو it revolves يتمحور على un adolescent و à travers les aventures اللي باش يعيشهم في الكتاب هذايا يتطور ويولي يعني changes ويولي عبد آخر نوعا ما يعني متبدل. So نجم نعطيكم an example آخر على ال coming of age اللي هو The Secret Life of Bees. So read that زيدا. نجم زيدا نزيدكم الفكرة على J.D.Salinger اللي his book The Catcher in the Rye is the only novel اللي كتبها في حياته. كتب دي زيستوار آخرين وحطهم ونشرهم في نيويورك تايمر وماجازينز مي this is the only official novel اللي هو كتبها. فكرة أخرى زيدا باش نعطيوها على les années 50 اللي هما ياسر conservative و they stick للستاتس كوو متاع السوسايتي. هذا باش نزيد نوضحها انه في الحرب العالمية الثانية الأمور تقلبت، النساء ولاو يخدموا في المصانع والرجال يمشوا للحرب. هذاك علاش الأدوار تقلبت. من بعد ما وفات الحرب العباد الكل شدت بلايصها كيف ما نقولوا ولا وخذوا their traditional roles. هذاك علاش نجم نقولوا J.D.Salinger was against this in a way و à travers l'histoire هذايا والرومان باش تفهموا كيفاش he's against it. نجم زاد نشبدوا مثلا ارتيست اخرين خاطر فما كانت موفمون تاع نون كونفيرمست كيف ما إلفيس بريسلي اللي استعمل ميوزيك تاع black people to protest as a rock and roll to protest. نجم نزيدكم انه تيتر انسبيري بار ان بويم كتبها روبرت بيرنز وتيتر باش نزيد نحكي لكم علاش it's so adequate للرومان هذه. ما تابعوني ساعة قبل ما باش نحكيكم على هولدن كولفيلد اللي هو البروتاغونيست متاع الرومان هذا. هولدن عمره 16 سنة adolescent كي في الوقت اللي هو يحكي فيه مازال كيطرد من السكول متاعو للمرة الرابعة أو الخامسة خاطر طرد برشا وحدات قبل. كي يحكينا على ذا يستعمل first person narrator يعني هو بيدو يحكي معك وتجي القصة اللي باش يحكيها لنا لي زافونتور هذوما الكل في الفورم متاع فلاش باك. يس وهولدن باش نعرفوه زادا اللي هو against orthodoxical behavior يعني هو بيدو كيف ما سالينجر is against les normes متاع السوسيتي. ودجا يخمم انه the world العالم البراني is fake مزيف على الاخر. وذا باش we gonna confirm it بالاستعمال متاع المكثف ونحكيكم المكثف متاع كلمة phony يعني fake بالجارغون متاع لي زاني 50. زادا نجم نقولكم انه هولدن بيسكو هو he's like against society نعرف احنا شنو يصير للعباد اللي هما يبدو against society يوليو marginalisé والبرا. so yes هولدن زادا باش يحس روحه وحده هكاكا out of the sheep herd يعني ما نعرف في مخي وقت example متاع القطيع متاع الخروف هوني وبعد فما خروف واحد كاو خارج. هولدن is هكاكا مي كوميم يتيح ديما في نفس المشكلة اللي هو ما ينجمش يبعد على النورم متاع السوسيتي خاطر you just can't as a person انت بيدك اللي عايش في العالم هذايا نجمش ممثلي you get depressed من انك من برشا حاجات وفيكنس متاع الدنيا ما you can't get away from it. So that's why I loved Holden خاطر he was embodiment كان هو بيدو التصوير هذيك متاع كيفاش ما تنجمش تبعد على society وكيفاش كمان تكرهه في نفس الوقت. So yes ونجم هذا زاد يتأكد من استعمال مكثف متاع phrases كيف ما that killed me
I was not in the mood ولا أصلا بيدو يقولها I was getting depressed. وثم الكل شي دزوب شي عم برشا حاجات جدد ممسين هما حاجات خايبين اللي هو ما ذاك هي وقت العبد يولي so depressed وما عادش يعرف شي عمل في حياته نجم يتلز يجرب برشا حاجات خايبة ولي it can ruin him. But check it out كمان خاطر Holden is like us. So the Holden reminisces in the past. كي يحكي على الباسي تحسه يعني الباسي متاع childhood متاعه تحسه ياسر فرحان وآلاز وكل شيء. باغ كونتر كي يحكي على شو عمل في اللاست هوليداي متاعه خاطر لي زيفونتور اللي كلهم يصيروا في ظرف 3 جوغ اكاهو في الفاكانس متاع نويل. سو لي زيفونتور اللي تقراهم الكل يصيروا في 3 ايام اكاهو. باش تحسوا يحكي عليهم بطريقه مالاليز وديبرست وساد وموربيد. يس. وفما كوت عجبني قاله له مستر أنتوليني. They his old English teacher في وسط الكتاب. So this is what he told him. He told him, many men have been just as troubled morally and spiritually as you are right now. Happily, some of them kept records of their troubles. You learn from them if you want to. Just as someday, if you have something to offer, someone will learn something from you. It's a beautiful reciprocal arrangement. And it isn't education, it's history, it's poetry. My God. الكوت هذا ياسر عجبني على خاطر مستر أنتوليني شنو يحب يقولوا إنه it's okay اللي أنت توا تحس في روحك مضاضع وماكش عارف شنو تعمل as a next step as long as من بعد تتخطاها وتنجم تعلم العباد من بعد اترافير l'expérience متاعك تعلمهم العباد كيما أنت تنجم تتعلم منهم وفوالا. So that was really amazing خاطر I felt a connection مع Holden. الكيستيون اللي هو باش نخليه لكم ليكم انتم باش تكتشفوه في الرومان ذا اسكو هولدن مش يلقى من بعد السالفيشن نتاعو اسكو باش يلقى النهايه السوليوشن اللي باش تخرجوا من هالمضاعضعه هذه والا لا. It's up to you to find out. So دابا نمشيو للكونز نوعا ما متاع الكتاب. ما فهم it's not really a con, it's more like شنو تنجم تقلق العبد شويه. نجم نذكر في ذا repetition of phrases كيف ما مثلا نعطيكم example I met Sally in the summertime I met Sally. So شفت الستركتور هذايا تنجموا توصلوها تنجموا تصغروها مي الستركتور هذايا باش تلقاوها بروباجي على لي باساج بريسك الكل. So برشا ستركتور هذايا موجوده واللي تنجم تخلي الرومان redundant نوعا ما مي كمان بعد تستنس بيها وتولي تستنس بهولدن كيفاش يحكي سو تولي حاجة أوتوماتيك. فما زاد برشا confirmation statements كيف ما she was pretty, she really was, well I was getting depressed, I really was, so I really was هذايا ولا it really was متعاودة برشا مرات وكلي ساعات نجم تقول oh my god why is he repeating himself ولا confirming himself وانا بيجي اصلا at one point وليت انا وحدي نخمم هكاكا كي نقول فكرة I repeat it and confirm it باش تشوف قداش I got influenced by this. May I told you it's not a con, it's just a notice. ونجم I could say I could give this an explanation على خاطر الرومان هذه كي كتبها J.D.Salinger كتبها يعني it was drafted الدرافت متاعها تتعمل في الحرب العالم يعني وقت كان هو يشارك في الحرب العالمية الثانية. So yeah awesome اللي هو كتبها في الحرب العالمية almost. وزيد كي الببلشرز يعني تاع publishing house حبوا ياخذوها من عنده قالهم no مانيش نعمل ري رايت ليها يعني ماهوش يعاود يكتبها من الاول ويحسن فيها ويزقلم فيها no خليها كيف ما هي. So that's why I guess اللي تحس فيها repetition it's so spontaneous. خوش عليه حد يحكي مع يعني a friend قاعد يحكي لك شعمل في الفاكانس متاعه متاع كريسماس هذاك علاش it's a spontaneous one. Also أنا زاد شفتها بفكرة أخرى إنه maybe ما قريت حاجة أخرى متاع سالينجر أنا بس ما نعرفش الستيل متاع الكريتور متاعه ما تنجم تكون خاطر يحب يرد الستيل الكريتور متاعه associated و it characterizes البروتاغونيست متاعنا اللي هو هولدن كيف ما هولدن يحب يكونفيرمي ويأسوري بلاصته في العالم maybe that's why فما برشا confirmation برشا repetition خاطر he just wants to be heard y'all he just wants to be heard في الدنيا هذي. So it could be that I don't know. Now نمشيو to the good points اللي هما easy language. So إذا it's very
العباد كنت نجم تتمكن منها إذا كنت تعرفوا يعني you have good vocabulary في الأنجلي surtout إذا كنت تعرفوا الجارغون متاع les années 50 الجارغون متاعهم then all is fine. What I liked also about this اللي هو يعطيك a view على المونتاليتي متاع les années 50. أنا كما قلت لكم نعرف اللي les années 50 عبادها conservative. Mais I was really shocked كي قريت إنه كيفاش virginity loss and the sexual mentality غادي was very perverted and the boys غادي كانوا يخموا كان في how to make a girl lose her virginity. So I was like wow حتى انتوما okay. And also كيفاش فما غادي أصلا perverseness and kinkiness يعني at one point باش يجبد عليها هولدن فما زاد homosexuals اللي باش يسميهم في les années 50 flits. So I drag queens فما there was a drag queen وذاك علاش I was like amazed خاطر I thought this was a thing اللي قاعد يصير توا just في الأوقات هذيا متاعنا احنا but turns out اللي هي no اللي الissues هذوما قاعدين يصيروا من قبل ما just قبل كانوا مسكوتين عليهم وتوا it's like spoken okay. So I was really surprised, well not surprised but it was interesting to find out هذاك. I would say إنه I would say I would talk يعني توا على التيتر. So that was the pros and the book is amazing. توا التيتر علاش it makes so much sense. So the catcher in the rye ساعة هما نبتات كيف ما corn و the catcher in the rye يعني العبد اللي يشد في وسط هذا في النبتات هذوما rye. I make يعني I think it makes so much sense على خاطر it's like a cry for help. هذه قش عليها نجدة صرخة نجدة لإغاثة متاع هولدن وباش تفهموها أكثر كي تقرأوا وتكملوا الكتاب. So if you read it and listen to my explanation I hope نعرف تلقاو فما this connection. So it's like cry for help باش ننقذوا innocence و purity and childhood وما ندخلوش في adulthood. يعني قداش مرة أنا زاد نقول لعباد I just want to be Peter Pan نحب نقعد Peter Pan ما عينيش باش نكبر خاطر it's so scary. So that's why بعد ما تقرأوا الرومان I hope you can see the connection متاع the catcher in the rye مع الكونتنت متاع القصة كان. Also قبل ما نوفى إن شاء الله ما طولتش عليكم just نحب نقولكم اللي أنا I always love to watch the movie. Bon, I read the book then watch the movie. But I always like to watch the movie quand même متاع الرومان. Malheureusement ما فماش a movie for the catcher in the rye malheureusement. But it's خاطر يحترموا في الwishes متاع Salinger قالهم I don't want to sell my rights لتاع الفيلم for a movie or أي adaptation ومن وقتها his wishes were respected I guess. I would say however إنه فما The Rebel in the Rye starring Nicholas Hoult. Nicholas تعرفوه في Skins, Mad Max Fury 2015 and so I love him على الآخر so go see him. يحكي على Salinger بعد ما ولا successful à travers الرومان متاعو هذايا. So that's basically الموفي الوحيد اللي عنده علاقة بسالينجر so far اللي نعرف. I hope people you understood me and you liked my review. I leave the question open. اسكو انتوما بيدكم تضيعوا ساعات اسكو تعرضكم الفاز هذايا متاع what to do next شنو الاتاب الجاية في حياتي اسكو تعرضكم وإلا لا. So yeah, see ya and thank you.